السلام عليكم البنات، ان شاء الله راكم كامل بخير. اليوم جيتكم افيك نوفيل فيديو كيما راكم تشوفوا تحت في لو تيتر اللي نتوما خيرتوا هذا الفيديو. كيفاش خيرتوه نتوما؟ سيكو درت ان سونداج في الانستغرام ديالي، تصيبوه في صندوق الوصف، وقلت لكم حطيت زوج عناوين تاع لي فيديو وقلت لكم خيروا. درت اسكو تخيروا اونتر هذه مفضلاتي الحاليه اللي جمعت يعني دي برودوي تاع 3 شهور، ماشي تاع شهر ولا شهرين، يعني حتى جربتهم تري بيان وقلت لكم نعطيكم رايي فيهم، ولا مي زابوني انستغرام كونترول ما جورني، يعني نتوما تكونتروليو لا جورني تاعي وتقولوا لي واش ندير. الوغ لو غران بورسونتاج، النسبه المئويه الكبيره كانت لهاد لا فيديو تاع اليوم، وان شاء الله راح نولي ندير لكم هكا لي سونداج وانتوما يعني تخيروا النوع تاع الفيديو اللي راكم حابينه. الوغ لي برودوي تاع اليوم راح نوريهم لكم. كاين ماكياج، كاين مستحضرات عنايه بالبشره، وكاين تاع الشعر. فوالا وصراحه يعني مش حنكذب عليكم نقول لكم هادو كامل انا شريتهم يتو نو، اللي شريتهم راح نقول لكم شريتهم، واللي لحقوني من لو سيت اوكتولي راح نقول لكم لحقوني، وكاين اللي حنوريهم لكم لا بلوبار تاعهم كامل اللي لحقوني من لو سيت اوكتولي متوفرين يعني في الجزائر. مانيش حنوريكم لي برودوي اللي ماكوش حتصيبوهم في الجزائر ولا ما تصيبوهمش، نقول لكم يعني جو في مونسوني كلش في هاد لا فيديو. نبداو نبداو بالماكياج اللي لحقني من لو سيت اوكتولي. الوغ هاد المفضلات تاعي راني نديرهم اونفا ما نقولكمش بريسك تو لي جور، مي كي تكون عندي خرجه بالطبع ولا. الوغ هاد البرودوي ما ايتي اوفير من لا مارك يو ار كوزميتكس. سا مات هدايا، سا روج ا ليف روج مات. ندير لكم ان بتي سواتش. فوالا هاي لك لا كولور ديالو افيك لو كريون تاعو دي ليف، يعني ديروا لو كريون تاعو قبل. فوالا ومن بعد تحطوا هدايا. اللي عجبتني سيك ريحته تهبل، وان فوا تخرجوه يعني تخدموا به كاع فمكم، وزاد با اوبليجي تعاودوا تعمروا يعني الوسمو تعاودوا ديروا في فمكم. دونك هذا جو بونس با تصيبوه في الجزائر. اللي ساكنين هنا في فرنسا عندهم لو سيت تاعهم يو ار كوزميتكس تصيبوه. فوالا لو دوزيام برودوي كود كور تاعي ولا راني نستعملو كل ما نماكيي هي هاد لا باليت كيما ايتي اوسي اوفير من عند يو ار كوزميتكس. هاي ليك سي اون باليت فيها هنايا لي برونزور، هنا لي بودر، وهنا لي زايلايتر. دونك فوالا هاي لي كيفاش جايه. هذه تشبه لا باليت تاع جو بونس 4 فاندي، سوف كو هذه ا بوتي بري. جو بونس هذه دير 12 اورو، تصيبوها في لو سيت تاعهم. جو سي با الا في الجزائر ولاو يجيبوها صحاب الكابا ولا نو، اوكين ايدي. دونك فوالا هذه راني نستعملها طول طون نهار الماكي بيان سور، ماشي نهار ما الماكياج. عندي اوسي هاد لونتي سيرم كيما يتي اوفير من لا مارك سيفورا. هاوليك دونك هذا لا كولور ديالو دوك نقول لكم سي لو نيميرو 36 اومبري. الوغ هذا ندير لكم كوم سواتش. هذا انا يعني كي كانوا حيبعثوه لي انا خيرت لا كولور، مي ما عرفتش نخير مالوغوزمون. ريغاردي شوفوا شحال جاي فونسي، مي معليش جاي فونسي فيغ لورونجي، وحنا نعرفوا لونتي سيرن لا كولور تاعو اورانج هو اللي يخبي لي سيرن بزاف. الوغ هذا كيفاش نستعملو؟ هذا تصيبوه في الجزائر. كيفاش نستعملو؟ قبل كي ندير يعني لا كريم هيدراتونط تاعي، كريم مرطب في الوجه، نحكم هاد لونتي سيرن نديرو في لي سيرن ديالي، نخليه شويه واحد انفيرون 20 سكوند، ومن بعد نديرو باش ندير فوقو لو فون دو تان تاعي، ومن بعد نزيد ان لونتي سيرن يكون شويه كلير يعني فاتح اللون. علاش؟ باسكو عندي دي سيرن كاتاستروفيك اللي راكو تشوفوا. شوفوا غطيت مي ماهمش يروحوا. هذا هو السهر والتربيه تاع الدراري سي سا. عندي هاد لو نوفو فون دو تان دو كيما ايتي اوفير مع عند سيفورا. هذا سي نوفو فون دو تان تاعهم، سا فون دو تان مات. هذا لا كولور تاعو خيرتها تري بيان كريم، دونك il me va très bien. دونك ميرسي على مارك سيفورا، ميرسي على يو ار كوزميتكس، ميرسي كاع لي مارك اللي يبعثوا لي يعطيهم الصحه. دونك عندي اوسي هاد لي دو برودوي كي m'ont été offerts par la marque كيكو. هامليك هادو ما قبل ما يبعثوهم لي كنت جربتهم انا عندهم في المغازا، يعني كي نروح نتيستي هكا ندير هكا لي سواتش في يدي سي دو سويت نحكم يحطوهم ديسپونيبيليتي، يعني باش تنقيو يديكم نستعملهم. مانيفيك توب. عندك هدايا اول سكين تايبس. هذا سي لوسيون هيدراتونط، هذه جايه شغل كريمه لكن بصح جايه سائله بزاف. دونك انا هذه سوا بارفوا كي نكون عندي ما يكونش عندي الوقت بزاف نديماكي بها ديريكت، مي كي ما يكونش عندي الوقت بلوتو كي يكون
كي ما يكونش عندي الوقت نديماكي بها ديريكت، ويكون عندي الوقت ندير نديماكيون ومن بعد نحي كامل هذيك الزياده بهاد لو لي. فوالا هذا جاي كاع تيب دو بو وتصيبوهم في الجزائر عند لي غران كوزميتيك. فوالا وهذا سي لو ميسيلير ثاني، تقدروا تحطوها صباح في وجهكم كي تنوضوا تغسلوا وجهكم، بعد تحطوها وتخلوها في البشره ديالكم. تقدروا تاني بعد ما ديماكيو تمسحوا بها باش تنحي لكم كاع هذوك الشوائب اللي يقعدوا في البشره. دونك ميرسي لا مارك كيكو. واش عندي تاني؟ عندي هذه اللي راني نستعملها تو لي جور. هذه كيما يتوفر با لا مارك دياديرما، مي انا كي خلصت لي زدت شريت منها ما نكذبش عليكم. دياديرما نو سي دياديرمين. دونك هذا البرودوي ما يتي اوفر par la marque دياديرمين باردون. دونك هذه سي نو ميسيلار هيدراتونت ماكياج اي امبورتي. دونك هذه سوا ديماكيو بها ديريكت، سوا كي تكملوا ديماكيو بان اوتر برودوي تزيدوا تعاودوا تمسحوا بهذه. دايوغ هذا سي لو دوزيام وانا قريب بون ماشي قريب نكملوا مي بون. هذه جايه اوسي بور تو تيب دو بو، سورتو لا بو سيش اي سنسيبل. دونك هذه لا صبتوها في الجزائر غير شروها سبونس جو بونس تصيبوها دير في الجزائر 150,000 ماكسيموم. عند توجور لا مارك دياديرمين. Diadermine, oui. Donc, le produit tani aussi m'a été offert par la marque Diadermine, voilà. Donc, c'est une crème hydratante ou c'est un sérum. C'est un sérum anti-rides. Donc, تحكموا هاد لا كريم ديالكم، تحطوا هنايا يعني اون نوازيت، يعني زوج نقاطي ولا نقطه وحده شويه كبيره، وتحطوا لها قطره من هاد لو سيروم، تخلطوهم ومن بعد vous appliquez le visage. Donc, هادي سي بور جور، هادي سي une crème de jour, voilà. Merci à la marque Diadermine. وشنو تاني لي برودوي كود كور عندي هادوما. سي فري كو حنوريهم لكم نجوكم شويه غاليين، مي انا صراحه لو كان ماشي لا مارك بعثتهم لي ما نقدرش نشريهم طول الطون باسكو غاليين بزاف. دونك هاد البرودوي ما يتي اوفر باغ لا مارك كلارنس. دونك هذا كنت تشوفوا هنا جايين طبقه تاع الزيت وهنا لو برودوي، دونك لازم تخلطوا تري بيان فما تحطوهم في لابو. هذا سي ان سيروم انتي سواف، يعني للبشره الجافه ومتعطشه. انا هذا كيفاش ندير صباح كي نوض ونغسل وجهي تري بيان بلو جيل نيتوايون ديالي، نحطها هذه على البشره ديالي، يعني نخليه يبينيتري تري بيان في لابو تاعي، ندير دي موفمون سيركولار يعني حركات دائريه، ومن بعد نابليكي هاد لا كريم هيدراتونت تاع كلارنس. دونك غاليين هادو. انا كي كانوا بعتوهم لي بعد حبط للجزائر شفتوا يعني وين يتباعوا ابوبري وشفت شحال يسواو. دونك وين يتباعوا في لي ماغازان موست. لي ماغازان موست على بالي بلي كاين واحد في دار الابراهيم وكاين واحد في السونتر كوميرسيال تاع ارديس. دونك هاد لا كريم ما شفتهاش عندهم، مي شفت هاد لو سيروم شحال يدير 800,000. سي ترو شير. بون فوالا ما نكذبش عليكم لو كان ما بعتوهوليش ما نشريهمش، مي كوميم ميرسي على مارك كلارنس. فوالا عندي اوسي هاد لي برودوي تاني كي مون ايتي اوفر بار لا مارك دياديرمين. دونك هذا راكو شفتوه قريب نكملو وبيانتو كي يخلص لي نشريه باذن الله. دونك هذا ماشي ان سيروم، سي ان ليكتيم بروم، فوالا اون بروم هيدراتونت. هادي نهار ما نديرش الصباح هذاك لو جيل تاع كلارنس نحكمها هكا وجو فابوريز لابو تاعي، فوالا. وفي الليل تاني كي نغسل لابو تاعي نزيد نستعملو. وهذا سان ماسك دو نوي. جينيرالمون حنا نعرفوا لي كريم دو نوي، مي هذا نو سان ماسك. دونك سان ماسك هذا هيدراتون و اكلا، يعني يعطي نضاره للبشره. كيفاش تستعملوا هذا؟ تحطوه كيما كيحديروا ماسك، وشنو ديروا طبقه رقيقه يعني ماشي طبقه خشينه، وترقدوا به والصباح كي تنوضوا تغسلوه البشره تاعكم تولي فور. دونك هذا هنا في فرنسا يدير 8 اورو، وهذه ثاني دير 8 اورو. في الجزائر جو سي با شحال يسواو، ما يعني جامي ساومتهم، مي على بالي بلي كاينين. فوالا عندي هاد لي دو برودوي كود كور لي صافي لونطون انا نستعملهم هكاك ومازال ما خلاصوش. يمون ايتي اوفر بار لا مارك نوتروجينا، فوالا. دونك هذا سان جيل نيتوايون بومبلوموس، فوالا. وهذا سان جيل نيتوايون اكسفوليون. هذا كيفاش نستعملو؟ كي نوض الصباح هذا اللي نغسل به دائما الصباح وفي الليل قبل ما نرقد. دونك نغسل بهذا وجهي ومن بعد نغسل بالماء دافي، وبارفوا جالتيرن يعني ندير اونتر هذا وهذا. هذا اكسفوليون، هذا فيه حبيبات، هذا ما فيهش حبيبات. هذا فيه حبيبات اللي تقشر البشره. دونك هذا جالتيرن، بارفوا نغسل بهذا الصباح هذا في الليل، بارفوا لا جورني كامل بهذا، غدوه من داك نستعمل هذا، يعني جالتيرن. وكم راني جالتيرن بين هذا وهذا ما خلاصوليش غابيدمون. وهذا تحطوا غير قطره واحده يرغوي. هذا شفتو في الجزائر يدير 90,000، وكاين شي ماغازان يبيعوه 80,000، وهذا يدير 95,000. شفتو وساومتو بالعاني على جال يعني باش نقدر نقدم لكم لا فيديو. فوالا عندي هاد لا بروم هيدراتونت كيما يتي اوفر من لا مارك سيفورا اوسي، الي مانيفيك، تريح
تريح لها نوع كوكو. بون هذا بعته لي قلت لكم لو سيت اوكتولي مي جامي شفتو يعني في المغازان سيفورا و جي با اون ايدي يعني الى جابوه في الجزائر ولا لا. لا دونك هذا وقتاش نستعملو بارفوا هكا ميليو د لا جورني نحس بالغمه ايتو دونك نحكمو منها يعني il rafraîchit يعني منعش ومنها راه يرطب لكم البشره ديالكم. دونك فوالا عندي اوسي هاد لي 3 برودوي اللي ديتهم معايا كي رحت فاكونس qui m'ont été offerts من لا مارك نوتروجينا اوسي. دونك فوالا هاملي كيما راكم تشوفوا هذا سان بوم ا ليفر فوالا ريحته ما فيه حتى ريحه مي يرطب تري بيان. هذه سي اون كريم هيدراتونت بور لي مان راكم تشوفوها اللي كاني استعملتها ريحتها مانيفيك تهبل وسا يدغات تري بيان. وهذه اللي سي فريمون لو كو دو كور كو دو كور نو كوميم قلت لي كو دو كور فوالا. دونك هذه ديجا قريب تخلص لي. هذه سي اون بروم دو كور اكسبريس. دونك هذه كيفاش نستعملها كنت سوا كي رحت فاكونس وسخانه يتو دونك نحكمها جو فابوريز سوا وجهي ولا يديا سينو كي نخرج من لا دوش ونشف بيان لو كور تاعي جو فابوريز كامل لابو تاعي. فيها واحد الريحه البنات تهبال سا سون ان بتي بو لا فاني. Ou l'hydratation, je pense que j'ai jamais essayé une brume hydratante qui m'a dit. Voilà, donc hadi c'est number one pour moi. Ou hadouma tsibon في الجزائر على السومه je sais pas يعني مثلا ما تلاقيتش بهم يعني باش نساوهم. عندي من لا مارك بيوديرما j'ai reçu voilà donc هاد لي برودوي m'ont été offerts par la marque Bioderma. ça fait longtemps وانا نستعملهم وحبيت حتى فريمون قريب نكملهم فوالا باش نهضر لكم عليهم نعطيكم لافي ديالي. دونك هذا عندكم ان سوان انتي روجور يعني اللي عندها البشره تاعها بزاف يخرجوا لها احمرارات ولا البثور ولا هذوك النقاط الحمراء سون غيزون. هذا الي مانيفيك. كيفاش تقدروا تستعملوه كوم اون باز يعني قبل ما تحطوا المكياج ديالكم ولا تستعملوه الصباح عادي كي تغسلوا وجهكم وتحطوا لو سيروم تاعكم ولا لو جيل نيتوايون بعد ما تغسلوا تحطوا هاد فوالا تحطوا هاد لو سوان بلوتو انتي روجور. وصح ملي بديت نستعملو دايوغ هاوليك قريب يخلص ملي بديت نستعملو انتبهت بلي صح بداو ينقصوا لي هادوك لي روجور يعني الاحمرارات في البشره بدون سبب سمحوا لي. وعندي هذه تاني لا بيبي كريم انتي روجور اوسي دونك هاي لك ا ار سا فدير انتي روجور فوالا الي البنات مانيفيك. دونك هذه كيفاش نستعملها بارفوا نستعملها هي وما نحطش الفون دو تان. دونك فوالا هاي لك لا كولور ديالها كيفاش جايه. دونك كي نحطها بيان سور انا نستعملها توجور مور هادي. دونك نهار نحب ندير فون دو تان ندير فون دو تان نورمال نهار نحب نعطي جوست ان ايفي بون مين يعني البشره تاعي تكون مشرقه برك بلا ما ندير ترو شارجي فون دو تان. دونك نحط هاد لا بيبي كريم هادو تصيبون في الجزائر نورمالمون لو كيت كامل يدير 250 وبالوحده جو نسي با شحال انا بعتولي لي دو. دونك ميرسي على مارك بيوديرما. عندي اوسي هاد لا كريم كود كور دو شي كيكو. هاد لا كريم هيدراتونت فوالا هاي اللي كيفاش جايه من اللور. دونك هذه من لا غام فري سول سي ان كريم هيدراتونت واللي عجبتني فيها سي كو فيها هاد لو بروتيج باش كي يعني الا مالت لكم هكا ولا هكا ما تسيلش في البوشون تاعها فوالا. دونك هاي لك لا كولور تاعها كيفاش تجي لداخل دايوغ قريب تخلص كيما راكم تشوفوا ريحتها تهبل مانيفيك وسا يدغات تري بيان. مي ما نستعملهاش دائما عندي يعني 2 ولا 3 كريمات مرطبه كل خطره واش نستعمل. عندي اوسي فوالا هادو سايي. عندي اوسي هاد لو سيروم سبراي بريونس اللي كيما ايتي اوفير بار لا مارك غليس. هذا البنات استعملته في الفاكونس بون مالغري كو ما عمتش صح رحنا للبحر مي ما عمتش ماشي على جال ما يخلونيش نعوم يعني بمايو حجاب ولا مي انا ما عندي ملي درت حجاب ما عندي حاجه في البحر. مي دونك هذا راني استعملته يعني العطله كامل وما قبل ما العطله كيفاش نستعملوه كي ندو ناخذ لا دوش ديالي نشف شعري قبل ما نشفو بلا بروس نخليه ينشف بواحد لا سيرفييت سبيسيال تاع لي شوفو كي ينشف نحكم هذا جو فابوريز في شعري ومن بعد نشفو يعني هذا يحمي تاني من الحراره ويحمي من التقصف وينقص يعني ينقص من لي فورش فوالا. عندي ان اوتر برودوي كي ما ايتي اوفير هذا دو شي لا مارك غليس فوالا هذا راكم تشوفوا هنا ني كاع بلاطيته وخلاص. هذا تاني استعملته في العطله. هذا
il est conseillé les vraiment اللي ماشي دايرين حجاب ويعوموا البحر والملح يغسل لهم شعرهم مي انا نستعملو عادي يعني في لادوش تاعي. دونك هذا فيه سان سوا انتونس 1 مينوت ماشي كيما لي ماسك الاخرين تحطوهم 3 4 مينوت 5 10 مينوت. هذا نو هذا 1 مينوت ومن بعد تنحوه واسمو سامر ريبير. فوالا هذا سان ريباراتور شوفو اكسبوزي سوليل مير ولا لا بيسين. مي انا استعملته نستعملو في الايامات العاديه ريحه تاعو تهبل. سي فري هذا سي نوفوتي مي شفتو في الجزائر جابوه نورمالمون يدير 90000. فوالا عندي اوسي هاد لي 3 كريم هيدراتونت كو دو كور كي مون ايتي اوفير بار لا مارك ميرسي اندي. دونك بزاف بنات اللي كنت نهضر على لا مارك ميرسي اندي سوا لي كريم هيدراتونت تاع لي مان ولا لي اسمو هذوك لي جيل ديزانفيكتون سقساوني الا كاينين في الجزائر. دونك باش نقول لكم كاين في كاع الحوانت نو مي على بالي بلي كاين في حوانت سبيسياليزي. فوالا دونك ماشي سبيسياليزي اللي يجيبو فريمون الكابا. فوالا دونك هاد لي 3 كريم هيدراتونت هادي تريح ان بتي بو لا فاني بلوتو هادي لا فاني هادي تريح اورانجي وهادي تريح فريز نورمالمون. فوالا فور هادوما. دونك هما بعثوا لي 4 مي هذيك الغوز استعملتها وخلصت لي جاب لي ربي رميتها. دونك راني نستعمل دوكا في هادي. هادو اللي لقيتوهم غير شروهم وماشي غاليين بزاف لي برودوي هادوما. ميرسي اندي. دونك ميرسي على مارك ميرسي اندي. سينو عندي هاد لا تروس تاع كيما ايتي اوفير بار لا مارك كلارنس اوسي استعملتها هذا الصيف ماشي الصيف كامل مي كي رحت فاكونس باسكو علاش فيها دي برودوي ميني يعني فورما فواياج. دونك هامبليك دونك هذا سي كوا هذا سي ان ديماكيون. فوالا سان ديماكيون هذا اللي ديتو معايا الفاكونس وديروا غير قطره يديماكي لكم كامل لو فيزاج. دونك هذا ديتو معايا فاكونس وعجبتني كو ماشي ثقال اون بليس جات معاهم لا تروس تاعهم. عندي هدايا لو سي نويل بور لي ليفر. فوالا دونك هنا تشوفوا قريب بيانتو تخلص لي. استعملتها هذه ندغاتي بها الصباح لي ليفر ديالي قبل ما نحط روج لاف و لو سوار قبل ما نرقد. فوالا وعندي تاني هذا سي كريم ديزالتيرنونت ولا كريم هيدراتونت. هذه تاني ديتها معايا باش ما نقدرش ندي معايا هذوك لي يعني لي غران فلاكون تاع لي كريم هيدراتونت ديالي. هذه ديجا قريب خلصت لي واقيل. Elle est magnifique هذه ça hydrate très bien. وعندي هذا سان غوماج بون كي نروح الفاكونس وسخانه ايتو ما ديتش معايا ترو دو برودوي ديت معايا غير هاد لا تروس فيها اون كريم هيدراتونت فيها ان ديماكيون فيها ان غوماج. هذا لو غوماج الريحه تاعو تهبل ويلقوم تري بيان وما يجرحش البشره يعني ميم كي ديروا لي موفمون سيركولير ايتو كي تغسلوا وجهكم ما تصيبوش مشلفط ولا احمر. فوالا واش عندي تاني لي برودوي كو دو كور هادوما لي 4 هايلايتر كي مون ايتي اوفير بار لا مارك يو ار كوزميتيك. هما صح سي فري نهار بعتهم لي جيتي ديسو باسكو صغار مي اون فيريتي دوكا كي راني نتستي فيهم نقطه واحده برك دير لكم كاع دير لكم يعني بليزيور بارتي. دونك هادو سي ان كو دو كور علاش باسكو كاين كاع لي كولور. دونك عندكم لو برونز عندكم لارجونتي ستار عندكم لو دوري وعندكم لي جاي فيغ لو روزي. دونك انا هذا راني نستعملو راه نورمالمون خلاص لي. فوالا هاي ليك لا كولور ديالو كيفاش جايه وشوفوا كي ديروه في لابو. فوالا شوفوا واللي عجبتني فيه سي كو ميم سي ليكيد مي يعني يسيتال تري بيان في لابو يعني ماشي يقعد متحجر في بلاصه وحده. شوفوا فوالا دونك ميرسي على مارك يو ار كوزميتيك جادور لي برودوي تاعهم. دونك نورمالمون هادو هما كامل لي برودوي لي كود كور ويعني مفضلاتي لهاد مده 3 شهور واللي لحقوني. دوكا راح نوريكم اللي انا شريتهم. لو بروميي برودوي اللي هو هذا تاع لا مارك ديلو. دونك راكم تشوفوا قريب يخلص. صراحه ما نكذبش عليكم الريحه تاعو فايحه تسرع. فوالا دايرينها شغل زعما سيترون ماشي كامل داك السيترون الحقيقي سيترون فير ماشي تاع الصح. ماشي ما عجبتنيش الريحه تاعو تسرع مي كيفاش ينحي. انا هذا كيفاش نستعملو ما نديماكيش به ديريكت نو ندير ان ديماكيون تاعي ونغسل البشره تاعي بلو جيل نيتوايون بعد نمسح بهذا. فرانشمون لي في تقولوا شغل كلي ما غسلتوش وجهكم ينحي لكم حاجتكم واحد الدود سي انكرويابل. دونك هذا لقيته غير شريوه راه شويه ناقص في الجزائر. انا كي جيت بالسيف باش لقيته شريته 80000. فوالا دونك عندي اوسي هاد لو بارفان اللي شريته من عند ايف روشي سا سون لو ليلا. الريحه تاعو تهبل. بون سي فري كو ما يقعدش بزاف توت لا جورني مي سي ان نوت تواليت يعني ماشي سي ان نوت بارفان باش يكون كونسونطري مي الريحه تاعو منعشه ويعني سي ان بارفان تاع الصيف. فوالا هذا واش يليق في الصيف ما لازمش ديروا ان بارفان يعني كيما يقولوا لي غم. وسي من عند ايف روشي عندي هاد لو ميسيلير كانوا عندي زوج وخلاصوا واني زدت بديت هذه لا تخوازيام وقريب تخلص لي. الي جوست مانيفيك. هذه ما نكذبش عليكم ما نستعملهاش غير كاو ميسيلير نستعملها ميم باش نديماكيي. الريحه تاعها
نورمال ماشي فورت ولا فايحه حاشاكم. وملي درتها تاني ولاو ينقصوا لي هذوك البوتور والحبيبات الحمراء اللي يبانوا في اللي يخرجوا لي بلا سبه. فوالا عندي لو برودوي كود كور اوسي هذا تاع مير ناتور اللي انا وريته لكم، سي لويل هذه بور لو فيزاج و لي شوفو. لويل داموند دوس هذه متوفره في كاع بارتو في الجزائر عند لي كوسميتيك، دير 25000 مسح، انا شريتها 30000. فوالا اي بي عندي هاد لو برودوي تاع سيري اكسبيرت تاع لوريال. فوالا دونك هذا فيه 10 ان. واش يدير هذا؟ الوغ هذا سي بور لا بريونس، لا دوسور، بور ليدغاتاسيون، بور لو ديملاج، بور لا بروتيكسيون، فيه بزاف حاجات. هذا كيفاش نستعملو؟ انا هذا شريته من عند الحفافه اللي درت عندها لو بالياج كاليفورنيا تاعي عند اليزي بوتي اللي جايه في دال ابراهيم، نو جايه في شراقه باردون. دونك هذا هي كانت استعملته لي، كنت درت لو بالياج وعبالكم بالياج ولا ليماش بعد كي تجوا تسلكوا شعركم يعني سي دور. هي غير كملت غسلت لي شعري بلو برودوي بلي برودوي تاع هاد لاكام، ومن بعد انا فابوريزي هذا شعري قاعد يريح مانيفيك، وسلكاتو بور لو ديملاج دقيقه دارت هكا لا بروس حطت. دونك هذا نستعملوه شويه كيما نستعمل باغي هذاك تاع غليس. دونك كي نشف شعري لا سيرفييت ومن بعد جو فابوريز هذا باش نسلك شعري، ماشي غير نخرج من لادوش نحكم نسلكو ويبدا ينسل. دونك نستعمل هذا يعاونني. دونك هذا انا شريته عندها 300000. فوالا نو شريته 250. فوالا يدير 250 دينار ب 2500 دينار. فوالا 250000 باردون. وهنا في فرنسا شفتو يدير 25 اورو. وصراحه كي تشروه بالدينار يستقام لكم احسن من الاورو. فوالا واش عندي تاني؟ عندي اون ديرني نو ماشي اون ديرني افون ديرني، عندي هاد لو فون دو تان زيرو ديفو تاع ايف روشي. دونك لا تانت تاعو انايا سي 100 بيج. هذا لي في ما يقولكمش اوت كوفرونس ولا مي دايوغ هو راني دايراتو اليوم. شوفوا بالك يعجبكم جو سي با، مي انا يعجبني علاش هذا يعطي ايفي بون مين. شوفوا مالغري كو راني تعبانه والسهر والعيا تاع هاد الايامات يتومي راهو يعني وجهي راه يبان سافا يعني بارابور و سي با دو لا اوت كوفرونس. هذا يعطي ان ايفي ناتوريل. دونك هنا في ايفروشي يدير 25 اورو، في الجزائر يدير 3000 دينار. دونك هذا اللي تحب زعما بور تو لي جور ولا ما تحبش حاجه زعما ايفي بلاطر في لو فيزاج ننصحها بهذا. اون ديرني فوالا عندي هاد الفون دو تان هذا تاع الجولدن روز، يتمحك لي لا مارك راني حفرته كامل. جوبونس هذا سي لو دوزيام اللي شريته. دونك الريحه تاعو ما فيه حتى ريحه، ولا راح يسقسوني على لا كولور سي 05. مي هذا سان برودوي كود كور، كل ما نروح للجزائر نجيبو. دونك هذا كي نفيكسي به فوالا نفيكسي به لانتي سيرن ولا نفيكسي به كاع لو فيزاج. وشوفوا هو راني دايراتو فوق هذا لو فون دو تان تاع ايف روشي. ولا راكو تشوفوا شوفوا ما يخليش يعني ما تشوفوش هنا اني في محجر هنايا ولا هنايا. سي سا سي سكي تري بيان وما يلي با تري بودرو. فوالا دونك هذا اللي لقيته في الجزائر ننصحكم به. نورمالمون يدير 80000. فوالا دونك سيتي سا الفيديو تاع اليوم بنات. ديزولي الا جات شويه طويله، كي ندير فيديو قصير تقولوا لي قصير، كي ندير فيديو طويل تقولوا لي ملينا. سمحوا لي ما عرفتش كاع كيفاش ندير مي بون. المهم يعني المحتوى تاع الفيديو هو اللي يهم، ما يهمش الوقت. ان شاء الله تكون عجبتكم هذا الفيديو، ان شاء الله يكونوا هاد المستحضرات ساعدوكم، ولا كانوا كاينين شي مستحضرات غاليين سمحوا لي. يعني حبيت نعطيكم رايي فيهم، على بالي بلي كاين اللي يقدروا يشروهم كاين اللي ما يقدروش يشروهم. ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في روحتكم في لي بارون تاعكم سورتو، ويعطيكم الصحه على كاع لي زونكوراجمون تاعكم لي كومونتير اللي تخلوهم لي، وتهلاو بزاف لي بارون تاعكم سورتو باسكو انا توحشتهم. فوالا on va pas pleurer ça y est quand même. ونقول لكم على بروشان ان شاء الله. سلام.